مرحبا، اليوم رح أعمل معكم Rice Krispie بال peanut butter بتشهي تشهاية. المقادير هون عندي 4 من حبات المارس الحجم الكبير 51 جرام، كمان في عندي نص إصبع زبدة 50 جرام، وفي عندي ال peanut butter أو زبدة الفول السوداني خشنة بتقدروا تستخدموا الناعمة، وعندي هون ال Rice Krispie بنكهة الشوكليت بتقدروا تستخدموا اللي هو السادة، بس أنا ما لقيت السادة وطلعت بالشوكليت كتير طيبة. هون بطنجرة صغيرة رح احط قطع المارس والزبدة ومعلقتين كبار من ال peanut butter، ورح دوبهم على نار كتير هادية، انتبهوا، أو بتقدروا تدوبوهم بحمام بخار. وهون بعد ما خلطتهم، ولازم نكون كتير سريعين لأنه بيصيروا sticky وبيجمدوا على بعض، ما بتقدروا تتحكموا فيهم. بجاط عندي بايركس مبطنته بورق الزبدة، رصيتهم بالجاط كتير منيح، ودوبت أي نوع عندي من chocolate bar، ممكن bubbly، ممكن Galaxy، أو أي نوع أنتو عندكم متوفر يعني، أو أنتو بتحبوا نكهته. ودخلتها بعدين على التلاجة لحتى تبرد مزبوط، وبس لحتى بردت طلعتها، وطلعتها من البايركس وبلشت أقطعها قطع مربعات صغيرة، أو قطعوها بالشكل اللي أنتو بدكن إياه. قد ما أحكي لكم خفيفة ولطيفة وبتشهي تشهاية قليل. الوصفة بآخر الفيديو. صحتين وألف عافية.